واخيرا الهلال السوداني وكيجالو. معنى ان انت تتفرج على الهلال السوداني يبقى اكيد في عظمه بتحصل، يبقى اكيد في لايكات كتير، يبقى في share، يبقى في كل حاجة حلوة، لان الهلالابي حاجة تانية بجد والله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واخيرا على موعد مع الدوري الرواندي ومباراة الهلال وكيجالي غدا الساعة 4 مساء بتوقيت مصر والسودان، بعد المباراة الودية اللي فاز فيها 3-0، وان شاء الله كانت تحضيرات قوية للرجوع تاني للدوري الرواندي والاستمرار في الصدارة والتتويج بالدوري الرواندي، ومن ثم الذهاب الى دوري ابطال افريقيا اللي كلنا دايما بنستناه. كمان عايز اقول لك ان المباراة اللي بعد كده هتكون يوم 7/5 وبعد كده 10/5، يعني في مباريات كتير، الجيش الوطني الرواندي بعدها مسانجا، فهيكون في مباريات كتير. لكن خلينا افكرك بترتيب الدوري الرواندي على السريع كده. الهلال السوداني 61 نقطة من 27 مباراة، الجيش الوطني 55 نقطة من 28 مباراة، والمريخ 52 نقطة من 27 مباراة، راينو سبورت 47 نقطة من 28 مباراة، الشرطة 45 نقطة من 29 مباراة، كيوفو سبورت 43 نقطة من 28 مباراة. كمان عايز اقول لك ان الهلال متساوي مع المريخ في عدد المباريات، لكن مسابقة بتسع نقاط. كمان عايز اقول لك ان انت مسابق الجيش الوطني بست نقاط ومتاجل لك مباراة، المباراة اللي هي بكره لو كسبتها تبقى انت فارق بتسعة عن الجيش الوطني وعن المريخ، ودي حاجة كويسة جدا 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 ان شاء الله. يعني فاضل 7 مباريات، متهيألي ممكن 3 4 مباريات بالكتير وتتوج رسمي.